بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا ريت كلنا في التعليقات كده ننزل دلوقتي نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. فيديو النهاردة فيديو بسيط وجميل وعملناه قبل كده في القناة كتير، بس طبعا هي القرص الطرية اللي ما بنستغناش عنها طول السنة، يعني مش شرط نعملها في وقت معين، لا احنا بنعملها طول السنة عشان الفطار، عشان العشاء، عشان المدارس، عشان الدروس، في اي وقت كده بتتاكل. حلوة جدا جدا ومغذية كمان، وحاجتها بسيطة جدا وموجودة ان شاء الله في كل بيت. والفيديو يعجبكم ان شاء الله وتقوموا تجربوها دلوقتي حالا. واللي يقول لك بقى بعد العيد ما يتفتش كحك، لا احنا بعد العيد هنفت قرص. قرص طريه طبعا ما عملناهاش بقى في حلويات العيد يعني، او معجنات العيد او نواعم العيد. عملنا الكحك بس والبسكوت والحاجات دي، ما عملناش قرص طريه. فنعملها بقى دلوقتي علشان الفطار، عشان العشاء، بين الوجبات. هنشوف بقى النهاردة مقدار بسيط جدا، وطبعا انت المقدار حسب ما تحبيه تعملي والكمية اللي تناسبك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشوف مكوناتنا. هي عندي هنا نص كيلو من الدقيق، يعني 3 كوبايات ونص بالكوباية المعيارية. معايا معلقة صغيرة خالص ملح، 3 معالق سكر، معلقة كبيرة خميرة، معلقة صغيرة بيكنج باودر. حطيت كل المكونات دي كده على الدقيق، وابتديت ان انا اقلب المواد الجافة دي كلها مع بعض. عندي هنا قشطة ووش اللبن كانت في الفريزر، خرجتها وسبتها تفك كده شويه، وابتديت ان انا اخدها علشان اعمل بيها القرص. بتخلي القرص طريه وريحتها حلوه قوي، لان انا مش هحط فيها لبن، وكمان مش هعملها بسمنه بلدي، فالقشطه تغنيني بقى عن كل الكلام ده. انا هحط كده ربع كوبايه من الزيت وربع كوبايه من السمنه، يعني نص كيلو بياخد نص كوبايه ماده دهنيه. سمنه بقى، زيت، سمنه على زيت، زي ما تحبي. فانا خدت نص سمنه كريستال، ربع يعني كوبايه سمنه كريستال وربع زيت، ونزلت بيهم كده مع القشطه. طبعا القشطه بقى هتديني ريحه حلوه قوي وطراوه للعجينه. طبعا ما حطيناش بقى لبن رايب، ولا حطينا لبن حليب، ولا حطينا زبادي، بس وش اللبن اللي هو القشطه ده يعني كان حوالي نص كوبايه كده. نزلت بيه بقى كده، ده هيديني طراوه وريحه وطعم حلو قوي للقرص. بسيتهم كده بايديا، عايزه كل المواد دي تختلط مع بعضها كده وتتبس في قلب الدقيق، والدقيق يشرب كل المواد الدهنيه بتاعتي دي. وحطيت كمان معلقه من الخل عشان ما انساش، انه محسن حلو قوي للعجين. بصوا بجيب كده من تحت لفوق، بجيب كل الدقيق عشان اخلطه بالمواد الدهنيه عندي زي ما انتم شايفين كده، لحد لما كله بيشرب المواد الدهنيه وبيبقى زي حبات الرمل كده. دي اسمها كده بس الدقيق، يعني احنا بنبسه اهو. بعد كده بقى عندي ميه دافيه، انا حطيت كده في الكوبايه دي عشان هي مطرح السمنه والزيت، فهناخد كل حاجه ما نسيبش حاجه في الكوبايه. طبعا الميه بقى باخدها واحده واحده، شويه بشويه كده لحد لما العجينه تتلم معايا. طبعا تقدري تعجني بحليب او لبن رايب، زي ما تحبي خالص، زي ما تحبي وزي ما ترتاحي وزي المتوفر عندك. بس على فكره اللي هي بالميه دي بتعيش اكتر من القرص اللي هي باللبن. اللي باللبن دي ممكن تاني يوم او تالت يوم تلاقيها مثلا عفنت لا قدر الله يعني. اللبن ملوش روح كده، لكن الميه ممكن القرص تفضل معاكي فتره ما يجرالهاش اي حاجه. يعني كمان لو انت حابه اللبن حطي لبن وميه، ما تحطيش الكميه كلها لبن، او ممكن تحطي لبن بودر وميه، برضو فكره حلوه لو عندك. انا بحط بقى كده الميه شويه بشويه لحد لما العجينه طبعا تتلم معايا، ما تبقاش ناشفه قوي علشان القرص ما تبقاش معاكي ناشفه، لا خلي العجينه طريه بتلزق بسيط جدا جدا. ده هيبقى خلي القرص طريه وهتبقى حلوه قوي. فانا بنزل بقى بيها كده، مش عايزاها ناشفه معايا خالص. فكل ما تشرب حبه الميه اللي انا بحطهم اروح حاطه حبه كمان علشان ابتدي ان انا اعجن فيها وتبقى العجينه طريه و ملساء كده، وبتبقى حلوه قوي اهو. بصوا انا كل ما اعجنها بحس انها نشفت مني شويه، بروح نازله كده ايه معلقه معلقه كده من الميه، يعني ما بحطش الميه كتير مره واحده. عندك عجان طبعا حطيها في العجان، ما عندكيش اعجني على ايدك كده. او انا خدتها كمان على الرخامه وفضلت ان انا اعجن فيها كده اعملها بايديا كده وبظهر ايديا كده لحد لما العجينه بقت حلوه قوي وطريه جدا جدا. هحطها تاني في الطبق واغطيها واحطها تخمر في الفرن. انا بحطها في الفرن وبشغل لها لمبه الفرن، بتخمر على طول. احنا مش عايزينها تخمر خمر كامل، يعني احنا عايزينها بس ترتاح. انا سبتها حوالي نص ساعه. الجو طبعا ايه بدأ يسقع شويه، ف هي دوبك يعني ايه كانت خلاص ارتاحت قوي وابتدت تخمر.
انا بقى هاخدها كده على طول، اهبطها كده وابتدي ان انا اقطعها قطع متساوية زي ما انت عايزة بقى، عايزاهم قرص كبيرة، عايزاها قرص صغيرة، براحتك. انا بحب بقى ايه تكون القرصة حلوة كده، يعني اللي ياكلها يخلصها، متبقاش كبيرة كده اللي ياخد منها قطمة ويسيبها، لا انا بحب الحاجة تبقى متوسطة كده معتدلة، تبقى في المتناول الايدي اللي هياكل يعني. بصوا ما شاء الله ما شاء الله، يعني النص كيلو دقيق عمل لي 22 قرصة. بصوا بقى ما شاء الله، انت لو هتجيب ال 22 قرصة دول من بره، الحاجات دي سعرها زاد قوي في الافران، مش هتجيبيها بالنفس ده ولا الطعامة دي ولا الحلاوة دي. في ناس بتحب تزود كمان سكر في العجينة، انا حطيت 3 معالق كبار، خلوا لي العجينة طعمها ريقها مسكر كده حلو. في ناس ما بتحطش سكر خالص في العجينة، تحط معلقة واحدة مثلا عشان الخميرة، عشان لو كلوا بيها، انا عادي حتى لو هاكل بيها جبنة بتبقى ريقها مسكر برضو، بتبقى حلوة قوي. عايزه بقى تحشيها احشيها، عايزه تخليها ساده خليها ساده، انا هخليها ساده علشان اكلها بقى مع اي حاجه، يعني ممكن اكلها مع جبنه، ممكن اكلها مع عسل، ممكن اكلها ساده كده مع الشاي، خلاص هي كده مناسبه ليا قوي. باخد بقى العجينه بعد ما قطعتها سبتها ترتاح حوالي ربع ساعه، بعد كده ابتديت اخد من اول كوره انا قطعتها تبطيطه خفيفه كده، يعني لا تفرديها قوي تبقى يعني حاجه كده معضمه وناشفه، ولا تبقى منفوخه عيش كايزر يعني، لا حاجه كده في الوسط زي ما انتم شايفين كده، تبطيطه بسيطه خالص بايديكي. وهنسيبها كمان تخمر في الصينيه، يعني دهنه الصواني دي ايه، دهنه زبده. الزبده بتخلي لون القرص تبقى حلوه قوي لما تستوي من القاع كده، وكمان ما بتتحرقش. الزيت كده بحس ان بيديها ريحه او بيديها لون كده محروق، انما الزبده لا. فانا دهنت الصواني الالومنيوم زبده، ورصيتهم بقى كده اللي انا عملتهم دول وبغطيهم. خلصت الكميه كلها، اسيبها برضو ترتاح حوالي ربع ساعه كده، بعد كده اشغل الفرن على اعلى درجه حراره. وبقرب الشبكة من الرف اللي تحت، بس مش لازق فيه يعني، بسيب صف كده يعني اللي هي بيبقى متعلم كده، بسيب ناحية كده وبروح حاطة ايه قرب النص، يعني مش برضو مش في النص قوي، قبل النص بشوية. هي بتاخد بقى لون من فوق ومن تحت مرة واحدة، ما شاء الله لونها حلو قوي من تحت جميلة، والوش بتاعها مستوي وطري، والقرصة خفيفة. بصوا كأني ماسكة هوا في ايديا. اول ما بطلعها برشها كده رشة مية بايدي، او لو عندك بخاخة، وبغطيها بفوطة وبسيبها كده لحد لما اخرج كل الصواني، بسيبهم برضو يرتاحوا. دي ما شاء الله الكمية بتاعتي كلها، شايفين السوا وشايفين الجمال. عايزة اقولكم بقى الريحة كانت مالية البيت، يعني كأنك فرن في البيت بصراحة، كأنك فاتحة مخبز. الريحة جميلة أكتر من رائعة، طعم خطير. أنا عملتها طبعا مع شاي كده سادة، وكلنا منها. ده كان في عشاء، وسبتها بقى الباقي للفطار. أنا أصلا عاملاها عشان أفطر بيها، الواحد بيحتار بصراحة في الفطار ده قوي، فقلت أعمل بقى القرص أكلها بقى مع لبن، مع شاي بلبن، مع شاي، اكل معاها جبنه، اكلها كده من غير اي حاجه. بصوا القرصه من جوه ما شاء الله هشه وجميله وطريه، حتى لو هتفتحيها كده وتحشيها من جوه برضو حلوه، تدهنيها من بره كده وتاكليها بالجبنه، تحفه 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 بجد، لازم تجربوها. وتكتبوا لي طبعا رأيكم فيها ايه في الكومنتات. واتمنى طبعا الفيديو يكون عجبكم، وتعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش، فعلوا الجرس على كلمة الكل علشان يوصلكم مني كل جديد انا بقدمه. وكمان اكتبوا لي في الكومنتات تحبوا ان احنا نقدم ايه الفترة الجاية، وايه الفيديوهات اللي انتوا بتحبوها، وايه اللي انتوا عايزينه نعمله سوا ان شاء الله. اكتبوه لي في الكومنتات، انا هشوف الكومنتات كلها، واكتبوا لي رأيكم وآرائكم وتعليقاتكم واقتراحاتكم. انا بشوف كل حاجة وبرد عليكم كلكم، ما بسيبش تعليق ما بردش عليه. واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.